تحلمش انك تركب الترند باللغه الدارجه بتاعت اليومين دول خالص. اركب ترند ايه يا عم؟ خالص. لا لا لا، الترند ده رايح بينا على فين بقى؟ رايح فينا في داهيه. يعني مش عارف الناس يعني عاجبها ايه الترندات، ان انا ابقى ترند وابقى نمره واحد ولا بتاع. مع ان الترندات دي دلوقتي على فكره بتشترى، تدفع فلوس دلوقتي عشان ابقى ترند. تمام.